السلام أخوتي، صافا بخير، كلشي على لاباس، الحمد لله والشكر لله. في هاد لا فيديو نكملو الهضرة تاعنا أو السلسلة ديال الحلقات ديالنا على الجافا. واليوم هضرنا في لا فيديو اللي قبل على ما قبل الجافا، واليوم نهضرو على نشأة الجافا باش نفهمو هاد الحوايج مزيان. دونك ملي بغينا نهضرو على النشأة ديال الجافا، دونك هي جات عن طريق ميكروسنس ميكروسن نو سان ميكرو سيستم. دونك سيتي سان ميكرو سيستم، وهادشي كان في 1991. دونك سان اللي معروفة بسان دابا تشرات من طرف اوراكل. دونك هادشي وقع في 1991، قرار ديال إنشاء الجافا. المهم خدات ديفلوبمون ديال أول فيرسيون، خدات 18 شهر، وفي الأول كانت سميتها بلوتو أوك. شي كيفاش نقرا، واش أوك ولا واك؟ جوبونس سيتي أوك. والناس دونك جاو بدو ليها سميتها في 1995 وسموها جافا كما كنعرفو دابا. اوكي الدراري، كنا نقول لكم دونك اللي خلى فريمون جافا يبان ماشي هو كما قلت لكم المره الاخرى. دونك قلت لكم ان انترنت خلى جافا دير بوم في السنوات ديال التسعينات، ولكن فريمون اللي خلى شنو خلى جافا تبان هو هذاك البوزوان ديال ان لونغاج اللي هو انديبوندون، اللي يخدم في اي ديفايس. المشكل اللي كان قبل مع سي و سي بلس بلس كان هو المشكل ديال بورتابيليتي. دونك باغ اكزومبل باش ان بروغرام سي بلس بلس باش تكومبيليه، خاصك تكومبيليه، خاص الكومبيلاتور يكون لواحد بروسيسور معين. داكوغ، الا كنتي تخدم بواحد البروسيسور، اش بغيت نقول لكم، باغ اكزومبل ان بروغرام سي بلس بلس خاصو خاصو يتكومبيلا في واحد الكومبيلاتور اللي يكون خاص بواحد البروسيسور. داكوغ، اي دونك كوم ان لي كومبيلاتور هما غاليين، و دونك تيطلبوا الوقت والفلوس باش تصاوبهم، دونك القضيه غلط. دونك كان خاصنا شي لونغاج اللي يخدم في جميع انواع البروسيسورات، اللي تكومبيليه في جميع انواع البروسيسورات يخدم. داكوغ، سورتو في ديك الوقيته كان عندنا سورتو لي بي سي كانوا ابار لي بي سي تف باغ اكزومبل ميكرووند عندها بروسيسور تاعها بوحدها، الثلاجة عندها بروسيسور تاعها بوحدها، je sais pas شنقولو ان غيشي بانكير. دونك فويي، دونك دوكو كانوا الناس ديال جافا اولا هي جات تكريات دي سيستيم دونك الكترونيك. دونك بغاو ان لونغاج اللي يخدم في تو لي سيستيم ولا في ديفيرون بروسيسور، دونك باش يخدموا باش بلا ما يبقى هذا المشكل تاع البورتابيليتي. دونك بغاو كانوا باغيين ان لونغاج اللي يكون انديبندنت. سمحوا لي الدراري، كنتعلم الكتابة من جديد مع هاد لوتي. سافا سي كول، سا شونج. و بغاو ان لونغاج اللي يكون بورتابل. المهم الدراري هو تفهموني، هادشي راه كيبقى غير في اطار بيداغوجية.
donc du coup euh, مهم الحاجة اللي فريمون خلات الثانية اللي خلات جافا تلانسا دونك ابار الكوتي بورتابيليتي والاندبندنت هي انترنت. دونك الانترنت دار بوم حتى هو في سنوات التسعينات، و حتى هو كان نفس البروغرام نفس المشكل ديال البورتابيليتي. شحال هادي كانوا بيسيات المعروفين، المهم كانت حتى لحد الان باقي كان باغ اكزومبل ماك، كان ويندوز، ماكينتوش، كان مايكروسوفت، و باغ اكزومبل شنو كان عاوتاني. دونك دوكو خاصك خاصك ان لونغاج اللي غيخدم في تو لي زونفيرونمون، في لينكس، في الماك اي في ويندوز. دونك كان خاصنا لونغاج اللي يكون حتى هو بورتابل و انديبندنت في الدومين ديال الانترنت. سو دوكو الناس ديال جافا شافوا ان الانترنت حتى هما يقدروا ي- يعالجوا به. دونك كيما كانوا باغيين يعالجوا مشكل تاع بورتابيليتي في لي زوتر سيستيم، بلوتو لي سيستيم ديال الكترونيك تاع الكرون بوبليك، دونك شافوا ان نفس المشكل كاين في الانترنت. والانترنت دونك اللي كان هو ماركت، ولا ماركت كبير بارابور لي سيستيم الكترونيك. دونك سي بون تخلاو لي سيستيم الكترونيك دونك ساسوهم، ومشاو تلاحوا الدومين ديال ديال الانترنت، حيت هو اللي خلاها فريمون يديروا هذا النجاح الكبير في هاد 20 سنة الأخيرة. دونك اش نقدروا نقولوا حاجة أخرى على النشأة ديال الجافا، هو أنهم الناس ديال الجافا ولا لي ديزاينر ديال الجافا حاولوا يقادوا من لونغاج، يحاولوا يديروه قريب للسي بلس بلس و سي. دونك كما كتلاحظوا قريب بزاف من سي بلس بلس. كاين بزاف الناس تيقولوا ان جافا سيتي جوست دو سي بلس بلس مي متوجه للانترنت. بون سي با فريمون سي با فري à 100%، مي كاين واحد البورسونتاج ديال هاد الحقيقه. لان دونك جافا دونك كتشبه بزاف الحوايج للسي بلس بلس. السانتاكس اوسي كاين واحد الشبه كوم سي بلس بلس هو تيشبه السي، دونك كاين واحد الشبه كبير بيناتهم. دونك الناس ديال جافا داروا هادشي باش ياتيريو لي ديفلوبور اكسبيريمونتيل اللي كانوا في السي و سي بلس بلس باش يدوزوا للجافا ويبداو يخدموا في جافا حتى هي. دونك جافا عرفت نجاح كبير في هاد 20 سنة الأخيرة، وباقا لحد الآن راها حاضرة الناظرة. و بزاف بامال د لونغاج تا هما تانفلونساو من هاد من جافا. باغ اكزومبل بحال بحال سي شارب. سي شارب تقريبا دونك ديال الناس مايكروسوفت اللي قادوه كاين واحد الشبه كبير بين الجافا والسي شارب. دونك السي شارب تقريبا نقلوا ما نقلوا مي هذه عاده ديال ويندوز تنقلوا الحوايج اللي ناجحين. مي بون ابار تصاوبوا حتى حوايج ديالهم سي سيور. مي شافوا دونك حاولوا يتانسبيرو بزاف من لونغاج جافا باش يقادو سي شارب. الدراري كانت هي دي لا فيديو تاع اليوم. نتمنى تكون فهمتوا النشأة ديال جافا كيفاش جات وكيفاش نشأت. ان شاء الله فيديوهات اخرين غنزيدو بشويه غنشرحوا الحوايج التيوريك حتى هما، وغندوزو للبراتيك حتى هو غتفهموه. دونك كلشي ان شاء الله غنشوفو في هاد السلسله اللي بون عجباتني بهاد ستيل. دونك مره نقدر ندير دي تروك براتيك دونك سيغ اكليبس، ومره نقدر نشرح لكم في السبوره اللي عندي هنا. ولا سينو حتى في هاد كون سي با مال ليسونسيال هو يوصل كومون دير يوصل الميساج. حيت بارفوا باغ اكزومبل الا بغيت
قاد هاد لا فيديو بحال هكا غنقول واه خصني دابا نوض و شي با وندير لا كام وعاد. دونك لا سي بون سي فيت في سورتو متى نكون شويه دابا كونفوي باغ اكزومبل لما نعسش اليوم دونك هذا واش 3 الصباح ولا 3 حتى 4. دونك je suis un peu fatigué pour faire ça sur le tableau mais سينو حتى هاد الفيرسيون راه مزيانه. دونك الدراري الا بنتو ليا صافا الفيرسيون الاولى لا فيديو الاولانيه عجباتكم دونك شفت لي جيم دونك راكم معايا على الخط. يا الدراري تهلاو وحطوا دي جيم وتابوناو كنتو ابونيين و حطوا دي كومونتير اوسي كنتو مفهمتو شي حاجه نجاوب عليها. فهمتي انا معاكم الدراري تتفهموا كلشي. تهلاو الدراري بيس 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 تهلاو.